السلام عليكم. اليوم عندنا سوفلي بالدجاج وال crème fraîche من قناة حلويات سهلة وسريعة أم لينا. للحشوة ديري بصلة متوسطة مرحية رقيق، 3 مغارف كبار تاع زيت، سنات ثوم واحد 3 هكذاك مهرسين، ملح وفلفل كحل، قليهم مليح ومن بعد زيدي لهم نص صدر تاع دجاج مرحي. كي يطيب نص طياب زيدي له ملح فلفل كحل كركم كاري الدجاج عكري وفلفل حمر حار، خليه حتى يطيب تماما ومن بعد زيدي له زيتون خضر مقطع، واحد الكاس هكذاك تاع crème fraîche، خليه يغلي شوية ومن بعد طفي. للعجينه ديري كاس حليب دافي، مغرفه كبيرة سكر، مغرفه كبيرة خميره الخبز، ربع كاس زيت، خلطيهم مليح بال fouet ومن بعد زيدي مغرفه صغيرة ملح وفارينه، ابداي تزيدي بشوية وراكي تخلطي بال fouet ومن بعد كي تبدا تتلملك نحيها وولي بيدك. كملي زيدي الفرينة حتى تولي لك عجينه طرية، خليها تتلصق شوية برك في اليد، اعجنيها شوي ومن بعد خليها تخمر، طبعا بعد ما تغطيها وكلش وتدهنيها بالزيت. بعد ما تخمر لك كسري لها الخمور تاعها وقسميها على واحد 10 كرات هكذاك يجوا حبات متوسطين. حلي الكويره تاعك رقيقه وديري شوية ما على الاطراف، وديري الحشو فرماج شرائح وغلقي عليها بالطريقة اللي تحبي simple بالفرشيطه كي بكري، ولا تحبي تلويها شوية باه ما تتحلش. ودهني الحبات بالبيض، تكوني مخلطت له شوية حليب وذري سانوج وجلجلان ودخليهم ال four يطيبوا. بعد ما تشوفيهم طابوا وحماروا من تحت شعلي لهم الفوق يتحمروا. جا خفيف وهشيش والحشوه مذاقها بنين، حتى العجينة هايلة. يعطيك الصحة صاحبة الوصفة، ونتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.